المعركة النضالية يجي طبعا وتجيبو الشهر نيغ الشهرين نيغ عام حماتات انيني انه ذيش المعركة تك واحد الزمان بقدر ما انه كان امام سنتين عامين تكمل من الاشكال النضالية الوقفات الاحتجاجات المسيرة تاكيد مسين مطالبة مطالب عادلة ومشروعة وشق آخر مطالبة إطلاق سراح المعتقلين السياسيين. الحاصلة المنايا من يعس كلش يجي تشنقات وانا تحت الجميع لناوي وثان نرسيت الخنوذمات انا شنينا قانغ الشارع انت كشكل اثنينا قذنا تحت القهوة اطفار وش ندقنا وثان قانغ نحن اكثر نضالية منكم ركانو قاشن نومس الحراك نومس القضية نومس الشهيد نومس عماد العتابي هذ محسن فكري نومس المعتقلين تاوى نايف يكي ضحان قاتل سلالات يكي السجون يوذان نريد ساية الخنغيض الناطس منايا نهارا ويا لي غرابة الصدف تحلق القاوي تفارج نذاكنا لكن نشنين منتك وتجيش لي سواد عيوني احد بقدر ما انا وانت ايمانا القضيه العادله والمشروعه وايمانا انه يوثان يقيوث من غير حبس ركايف راكيشي المنطقه النغني ورا طاون تماسين تقيوث من الحبس هم معتقلين ابرياء يضرمين النظام لا وطني لا ديمقراطي لا شعبي. الحاصله من المعركه يا ثمي تاعنا هي غيش من اللحظه هذاك السي حاول للجميع النواب حسن لجنة الحراك الشعبي بالتماسين الحصار للإشاعة للحصار للإعلام للحصار يشكامل ذرم قدام للحصار للعياشة غنوفان جاب المناضلين والسن مليح النقاء بالمقابل الحصار من المقصد حصار دور أكثر من سنة مرماس بدان الشكل أنا في الدار كذا أنا في راس كافي الطراشن اللحظة بميراث شعر المعركة يا كذماسين حمتاف أصاص من النهاية للمعركة يتا وذوقعا في النهاية للمعركة الحراك الشعبي أمختي تسر مخزن ومخاس يتناظر مخزن إلا أنه شنين لا نمتلك كثير من الأسلحة ولكن نمتلك الأسلحة واضحة إنه غانغمين غنخصا العلاقة نغشي لحد وغانغمين غنخصا بزاف نشنيش جنطاخني تزايد وغانغمين غنخصا كي العلاقة نغاقر مخزن واخا كي العلاقة نغاقر مخزن وغانغين غنخصا يوذان كي تحت الجان كي الماسين يوذان فقراء منكوبين بسطاء اقا يوذان كي تحت الجان كي الماسين تبين عنان المطالب نصند واضحة
مخجن المطالب نكون الحركه الجيشه واضحه. المخزن يتحاول انه كاين غير عيا اللعبه نشد الحب، هذه راه نخروخ وما تمثل المعركه يا نضالي كيزماسين وتجيش تشعان الشراين نغديش الشكل نغديش المسيره نختنايا نختراثه. هذه زرحات ابناء المخميكه ثمانيه لقيت راجل مخزن وثمانيه مخفي طران المخزن، الا انه شنو نقع من موقع تحمل المسؤوليه، من موقع تحمل المسؤوليه نسيت ندعو غشير حاجت نتحمل المسؤوليه بالدرجه الاولى. شنو نتحمل المسؤوليه بالدرجه الاولى؟ شنو حما قيمه نظن انا وضع 10 انوز شاني قطرت شواد ندور التزيرو النضال شنو وانتينو غاني تسلي نقاصير مخزن بالمختصر المفيد وسجن الشكل واضح، المعركة يثاق ذا سلاح اعتصام تكمل سلاح اعتصام وخاسير مخزنة مخيخس تكمل سلاح اعتصام اسير مخزنة مخيخس. الاعتصام زاد الجماعة ذا قيادة المطالب اقصد انا خصنا نتحقق على نفسي خصنا ساعة السيني اصلا شيش غرضب ذوني شنو نقع انه ابتداء زين هاد الخميس الصباح اذا ما سندني رئيس المخزن القضاء الله يعاون بالوضوح شنو يوصان غير غنتحمل الحصار من متابعة المخزن يوصان غنتحمل الطعنات الغادرة إذا نغتشن أيثمتنا فكيف لهذه اللجنة صمت عامين المخزن يتحصات الإشاعات شنغني تشسخ المصر مخيكا من يعرف كيف يعقل إن أنه نتحمل ما يسكتش هذا شي حاجة شنو نلقى آخر ما نقوله قال علاقة ناقل الجماهير الشعبية السلطة ذي الجماعة تحمل المسؤولية الوالي اليعقوبي يلتزم الناسين هذه يتحمل المسؤولية ما هذا شي نحط نقد مسؤول كاش الموقع تسجل لا جدانة تسجل الدرك ذي شكامن لأن تبدا لقي الوقت هذه انه يتبدل عاص تسوض لي المخزن شنين الصبان نغي قضاء شنين الصبان نغي قضاء المخزن يتحمل المسؤولية الكاملة وتشمين القامة. هذا لا يعني انه اني غير الحماس نرتكب الحلقات اللي غادي ندافع واش الامور لا تحمد عقباها. المخزن يسمعنا مليح قادرة تنفاجئ وميزين واحد المخزن نقيت. تحية نضالية عالية باغي يختموا النقطة هنا. تحية نضالية عالية كل الجماهير الشعبية والمناظرين الأحرار. رجل الإضافة بسيطة زيادة منه من غنوفل لأنه إنما في الكفاية يوضح المشهد كيتجان سائد مخيم المرحلة الراهنة في البلدان المسيد خاصة ولا كذلك على المستوى غارف ولا كذلك البعد الوطني بصفة عامة وكذلك في نظام سدين سد الوقوف في الإشكالات. يعلن خلية لجنة الحراك الشعبي كتماسين عن إرجاع المعتصم إلى يتجان قائم أمام السلطة المحلية ولا كذلك أمام المجلس الجماعي. الكل يتساءل وإذا تساءل كل شيء كيف إذا نهار معتصم ما بعد يتعلق تقريبا عن زكومي أتظني وإذا اللجنة الحراك الشعبي كماسين يحل المشكل شاهد الجماهير الشعبية أن يدير معتصم
من يسيد أنه ندرس الأمور جيدا وبدقة. يسيد ما بعد عامين زكوا من المعركة النضالية كيتجان شي المطالب واضحة. يسيد خل الملف ذي الوعود الممنوحة للجنة الحراك الشعبي كيما سيد في شخص بين قوسين الولي اليعقوبي. التحلل في الالتزامات، الهروب من الالتزامات في تنفيذ الوعود المعطاة المطالب الحقة والمشروعة للجماهير الشعبية كيما سيد هو السبب اللي رجعنا المعتصم والتيريج خطوة نضالية تصعيدية تتحمل المخزن كامل المسؤولية وبالخصوص السلطة المحلية ولا كذلك المجلس الجماعي، لأنه في آخر المطاف طرفين ثقافيين شاكن قال لعبة وشاكن قال حوارات وشاكن قال لقاءات كيتندار لجنة الحراك الشعبي كيما نكتشف وتجي شي رجل حاج التجديد بقدر ما انه المخزن نسن مليح نسن الطابع المخزن نسن الحمله الاعتقالات هذا الترهيب كيتمارس المخزن خل الجماهير الشعبيه كاري نزرها مليح الاحكام الجائره يصدر القايف مثلا غلابريه المعتقلين يقضون 20 سنه حبس من يكون باش نزاع المخزن الناس نزاع الخوف نزاع مجموعه من الامور ثلاثه هذا نسيقول كوريج ما يصغير المخزن طايا خيجن الحاج هو هذه يجعل الخوف هذه يري الخوف قائم كي الشارع كي ذوذين بل في قلوب كل مواطن وكل محقور كل فقير عزيزي خلي يتحكم مرموش يتحكم خناق الخوف يزرع ذاك غير خوف يقانوني غيتحركن هذا شنوش 20 سنه الحبس هذا شنوش 10 سنين يتمثل غير ولاد المناضلين موثنقه حدو قشيشو الى حد الان ما بالك السنوات الثلاث كيتجان السجن وبالتالي قاسي المخزن بكل مسؤوليه ووضوح بكل مسؤوليه ووضوح. العدوان الممارس على الريف ذيش العدوان ضد الانسانيه والانسان ذيش العدوان نقسم انه لن يؤسس لسلم اجتماعي ولا لامان اجتماعي. ما هو باطل هذه قيم باطل من الجن حق هذه قيم حق المخزن في الاعتقاد انه سمينا كلشي ميقن كايف باش انه هذه يأسس السلم الاجتماعي ابدا، لانه المخزن سميني كاميا يزارع الحقد يزارع الكراهيه يعمق الجرح يعمق الجرائم التاريخيه السوداء في حق اهل الريف. والتاريخ عقفه وذان كل شيء المحطات وذان غكاريف محطات دمويه شي المحطات تاع فنانين بزاف وتجي شي ببعيد 84 وتجي شي ببعيد 58 59 وهكذا قرن تقريبا قرن من الزمان تقريبا قرن من الزمان ولانا مسلطين خل الجماهير الشعبيه على المستوى الوطني الفقراء ذي الكتاب وخاصه الريف لانه وقت نقاريف بخصوصياته التاريخيه والثقافيه الخصوصيه في نفس في تمياز عن باقي المناطق. الجماهير الشعبيه الخيار الوحيد يعني علينا انه يخصنا نستسلم شيء يخصنا تريجي اشياء كامل ابدا يخصنا نكبر في المعركه الى الامام لانه المعتقلين في المظلومين كيسجون معتقلين اطفال زيار في المعتقل اقفن كيسجون مؤخرا نلقى مخشمود ناري الخبار كلشي انتو الا العائلات المعتقلين كيتجان تعذب صفرت زيارات ودائما اقف نروح نلقى شنين نتو ولكن خصنا ولا ونتو شي خصنا نشبث في المعركه النضاليه لانه كاع اخر المطاف المعركه
وقسنا من دوس من ياكوت نوسك شي حاجة إلى حدود الآن ودنوي والو غير الاعتقالات في القمع ضد الطريق، وبالتالي خصنا نستمر في المحادثات بإصرار وعزيمة أتوصل بالقناعة للجماهير غير طول النفس، لأنه خصنا نستعيش ما قدش ما كنتراجع الكامل لازم كونوا على يقين إلى غير مخزنا هذا الساعة يجي نديتش أخطاء زمنية. إلى هنا قال الجماهير الشعبي خصنا نريف خصنا ونتج شي مخزن هذه هي النهاية الحراك ما راغوني ريروخ عما سنير يكينا خصنا غنريف في الجماهير في المناضلين في الأحرار. الحبس الحبس إيوا السعادة الحبس فون ذور الحبس الغولة وانا تاني غادي تصور المخزن اللي جنحش والو انتو كبير زبارة انا ميكس غادي عايشين حتى بدي جنحش في النض خصنا نسمح شي العهد للجماهير زي البداية الحراك خصنا نغير طول النفس نستمر في المعركة النضالية اولا لفرض حرية المعتقلين السياسيين وكذلك تحقيق المطلبي العادي والمشروع. نهار الخميس قلناها وسنعيد الكرة بشكل نضالي أذيري معتصم أمام السلطة المحلية للمجلس الجماعي ردا تحلل الالتزامات ولنا يلتزم كتابة اللجنة الحراك الشعبي عن تنفيذ مجموعة من الوعود. يخصني نقرب لكن شنو قصير مخزن أبدا لماذا التوقيت انا نقيم صراعيف سجن النفس طويل سجن طول النفس حتى يخضع يحقق المتطلبات للجماهير الشعبيه. المهم فعلا الحريه كل الحريه دفاع عن النضال والصمود لكل المعتقلين السياسيين، مزيدا من الصمود، مزيدا من الثبات على المبدأ، مزيدا من طول النفس حتى نصل الى المبتغى. يومنا أديرين لقاءنا الخميس الصباح يعني في جن حاضرين نهار من يوجد حاضرين أدن في جن إنزال جماهيري هذا سنيني في ولنا مشلين عادة قناة مخلين السم اللجنة الميراث أبدا ما تخاذل أبدا ما توركامين. تحية نضالية عالية بناتنا غنرفع الشكل النضالي نهار الخميس هذيك الصباح المساقات وأحييكم عليه.